شاطئ البتوزة، وكذلك دائما كنتمناو لكم تقضيو اوقات جميله وممتعه، وكذلك نذكركم بضروره ارتداء الكمامه وكذلك احترام مسافه امان، نعم باش نحافظوا على السلامه ديالنا وسلامه الاخرين. عليكم بعدا بغيت نقول الهضره بالضبط على الشاطئ ديال مدينه اسفي. حاجه وحده اللي ما فهمناش بداك الشاطئ على سادينو مقارنه مع الشواطئ الاخرين اللي محلولين. لقينا داك الشاطئ ديالنا ديال مدينه اسفي سدوه، لقينا واحد المتنفس اللي قريب لينا اللي هو بوداله كرم الضيف هنا الكاب، تنجيو تنتبحروا مع ريوسنا. والكاب انا كما كتشوف راه كلشي مبحر كلشي خالق، فهمتيني. والناس اخويا راك عارف وهم الناس راه دايره خدمتهم. السلام عليكم. احنا اليوم جينا لشاطئ مدينه الكاب، قريه الكاب، وواخا سادين لنا لابلاج ديال اسفي، واخا سادين لابلاج ديال اسفي وحالين لنا الكاب والصويريه وداكشي، واخا هما حدانا يعني ما كاينش شي داعي انهم يبقاو سادين لنا الشاطئ ديال مدينه اسفي، وحنا كنعاني وعندنا الطريق وفهمتي وميزانيه حنا باقينا كنقراو وداك الشيء، ولكن خاصهم يحلوا لنا لابلاج ديال اسفي، وهذا الشيء اللي كنتمناو حنا. الشاطئ ديال الكاب هو شاطئ زوين ومتنفس زوين، يقدر فهمتي عائلي وكيجمعوا ليه العائلات وداك الشيء، شاطئ زوين اي عائله تقدر تجي. السلام عليكم. اذا كما كتشوفوا انا كنت واجد في شاطئ الكاب في مدينه اسفي. اذا الشاطئ زوين والناس محترمين اجراءات الوقائيه. هو الشاطئ ديال الكاب زوين والناس كيعوموا فيه مزيان وكاع ما كيغرق. الشاطئ ديال بدوزه معروف بالكاب، شاطئ زين مخير نقي، زعما ما نكذبش عليك، زعما شاطئ من نوع الرفيع. لا شاطئ مزيان الحمد لله. دابا هو المتنفس الوحيد اللي كاين دابا ديال اسفي، صوريه، ولكن صوريه شويه ما كاين شويه ديال ما كاينش شويه النظافه، ناقصه من النظافه، ناقصه من الشاطئ ديال اسفي سدوه لينا، الله يرفع علينا البلاء والوباء ان شاء الله بحول الله. هذا عوضه. بالنسبه للكاب مزيان نقي، لا الرمله ديالو ولا البحر ديالو ولا حتى لونطوراج اللي فيه. بلاج مزيانه. بالنسبه للشاطئ ديال بدوزه هو شاطئ زوين، كيمتاز بانه خاوي شويه، ما كيكونش هذيك العمره، وفي نفس الوقت ما كاينش الزبال، وشاطئ نظيف. وبالنسبه للشاطئ عندنا هنا في مدينه اسفي سادينو، بقى لنا تقريبا الشاطئ حنا كنجيو الكاب، حنا مؤخرا اغلبيه الوقت كنجيو الكاب كندوزو فيه وبقينا زوينين، وبالخصوص دابا مع هذا الحجر الصحي اللي داز وهذا المرض اللي كاين في العالم كامل، بقى لنا غير الشاطئ كنجيو كنضربوا الطريق باش نجيو نبدلوا الجو شويه وباش نتبحروا. بالنسبه كنطالبوا بالمسؤولين ان شاء الله انهم يحلوا لنا هذاك البلاج ديال اسفي باش يبقى لنا على الاقل فين نتبحروا وفين نبدلوا الجو شويه، حيت راه بنادم صبر من بقى مريحه في الدار، ضروري ما خصو يدي فوله شويه ويتبحر ويبدل الجو. ما بقى والو تقريبا فد الصيف هذا، باقي تقريبا واحد 15 يوم في شهر 8 بنادم يستغل الفرصه شويه ويجي يتبحر يجي. بالنسبه للناس اللي ما عمرهم جاو تقريبا لهاد شاطئ بالدوزه، كنصحهم بانهم يجوا، راه غيعجبهم الحال، الماء زوين والجو يا سلام. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.